بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخوتي الكرام. اليوم سنتحدث عن موضوع مهم جدا، وهو دورة حياة النحلة العاملة أو الشغالة من يوم ما تكون بيضاء حتى تنهي مهامها وتموت. ما سأقدمه في هذا العدد منقول من هذا الكتاب ليزابي لومييل إلى بيكولتور، يعني تربية النحل والعسل وتربية النحل. هذا هو اسم المؤلف، ريمي باشار. هو فرنسي وهو صحفي مختص في الحدائق بشكل طبيعي أو عضوي. ها هو في الآخر الكتاب يقول هنا، مكتوب هنا جورناليست سبيسياليزي اون جارديناج بيو، يعني صحفي مختص في الحدائق العضوية. سنذهب مباشرة إلى الصفحة 17. هاي الصفحة 17 ما نتحدث عنه اليوم موجود في هذه الصفحة برسم تخطيطي وموضح أيضا بالكتابة. هنا قسم حياة النحلة إلى قسمين: من يوم البيضاء حتى يوم تخرج من شرنقتها، والقسم الثاني من يوم ما تخرج حتى تنهي جميع مهامها ثم تموت. سنبدأ بالقسم الأول الذي أشار إليه بالأرقام من الرقم 1 إلى الرقم 7، ثم القسم الثاني أشار إليه بالحروف، هو الحرف A حتى تموت بالحرف J. سنبدأ بالقسم الأول. هنا ها هو كتابة زائد رسم تخطيطي وسهل وواضح لمن حتى لا يحسن القراءة. يقول هنا في أولا أوف دو 1 à 3 jours، يعني بيضة من اليوم الأول إلى اليوم الثالث. ثانيا لاف نوغي دو لا جولي دو 4 à 6 jours، هنا من يرقات تغذى بالغذاء الملكي من اليوم الرابع إلى اليوم السادس. 3 أو ثالثا لاف نوغي دو بولان et de miel de 6 à 8 jours، هنا يرقة تغذى بحبوب الطلع والعسل من اليوم السادس إلى اليوم الثامن. رابعا هنا يقول operculation de la cellule في اليوم التاسع، يعني غلق العين السداسية على النحلة في اليوم التاسع وتترك لتتطور داخل العين السداسية المغلقة. هنا خامسا transformation en nymphe de 10 à 12 jours، يعني تحول إلى شرنقة من يوم العاشر إلى اليوم الثاني عشر. هو خامسا التحول هنا. ثم سادسا insecte parfait de 13 à 21 jours، يعني حشرة كاملة من اليوم الثالث عشر إلى اليوم 21. سابعا هنا يقول نيسونس، يعني ولادة، يعني خروج النحلة هنا. وبهذا يكون القسم الأول قد انتهى. سننتقل إلى القسم الثاني. القسم الثاني هذا القسم الثاني هنا، هذا هو القسم الثاني. الشرح موجود في الصفحة الموالية. سأحاول تقريب الكاميرا وأشرح وأوريكم الصور أيضا. هنا كما هو موضح في العنوان cycle de vie de l'ouvrière، يعني دورة حياة الشغالة. هنا يقول cycle de vie de l'ouvrière et définition des tâches successives qu'elle a minoré l'effectue de sa naissance، يعني يقول هنا دورة حياة الشغالة وتعريف مختلف المهام التي تقوم بها الشغالة من يوم الولادة. أذهب إلى الحرف الأول وهو حرف A. de 1 à 2 jours l'abeille nettoie les cellules، يعني في اليوم الأول والثاني بعد خروج النحلة ماذا تفعل؟ تقوم بتنظيف العيون السداسية. B de 3 à 5 jours nourrice elle nourrit les larves، يعني تصبح نحلة حاضنة وتقوم بتغذية اليرقات الصغيرة كما هو مبين في الشكل هنا. هو B يعني نحلة تقوم بالحضانة أو تحضن. ثم نأتي إلى C de 6 à 12 jours l'abeille se fait bâtilleuse constriction des cellules، يعني النحلة تصبح بناءة. باتيوز يعني هنا الشمع هو لو باتي. constriction des cellules يعني تبني العيون السداسية.
هو موضح هنا كما هو موضح هنا. ها هي تبني في العيون السداسية. Dès de 13 à 16 jours. Manutentionnaire, l'ouvrière et magazine, pollen et nectar. Que lui remettre les abeilles butineuses dans un savoureux échange langue à langue. يقول هنا أن النحلة تصبح أمينة مستودع وتخزن الحبوب الطلع والرحيق الذي تحضره النحلات السارحات في تبادل لذيذ من لسان إلى لسان. يعني أشار إليه بأمر طريف، يعني تبادل الرحيق من لسان النحلة السارحة إلى لسان النحلة التي تقوم بالتخزين. هنا E de 17 à 19 jours, venteuse. L'abeille participe activement à la régulation de la température de la ruche et aussi gardienne de l'entrée à l'entrée de la ruche. هو يشير إليه هنا أيضا، يقول بأن النحلة في هذه الفترة تصبح تقوم بالترويح وتحافظ على درجة حرارة الخلية، وأيضا بعدها تصبح نحلة حارسة تحرس عند باب المدخل أو باب الخلية. هنا F de 20 à 35 jours, butineuse. Elle récolte nectar et pollen. Une abeille butine dans un rayon de 2 à 3 km. هو يشير إليه هنا في الرسم. نحلة سارحة، بيتينوز سارحة تحضر حبوب الطلع والرحيق، ويقول أنها ترعى في مسافة 2 إلى 3 كيلومتر. هنا آخر ما تقوم به de 35 à 40 jours elle meurt après une vie d'intense labour. يقول بأن النحلة تموت بعد حياة شديدة الكدح، تكدح طول حياتها وتنهي مهامها ثم تموت. المؤلف وضع ملاحظة هنا في خصوص التواريخ، يقول أن التواريخ ليست مأخوذة بصفة جازمة أو قاطعة أو نهائية، وأن مهمة النحلة يمكن أن تتغير وفق ما تحتاجه الخلية. يعني هذه التواريخ ليست يعني مسار مضبوط أو لا تحيد عنه النحلة، لا. إذا احتاجت الخلية إلى نحلة سارحات فالنحل الحاضن سيتوجب عليه اللجوء إلى السروح. لقد استعرضت معكم ما تقوم به النحلة أو وظائف النحلة أو مهامها في هذا كما يظهره الكتاب. هناك أيضا أمور مهمة في الكتاب، مثلا هنا يتحدث عن المهام النحال خلال طيلة الفصول الأربعة من شهر 1 إلى شهر 12. وهناك أيضا رزنامة أعجبتني، يتحدث هنا عن المحاصيل الزراعية طيلة السنة، وهل النبتة طلعية أم رحيقية، وهل يقبل عليها النحل أو لا. attractivity pour les abeilles. مثلا هنا يقول إنتاج الحبوب الطلع وهي مهمة بالنسبة للنحل. لمن أراد أن يتعرف على هذه الأمور أو أن نتشارك هذه الأمور مع بعض يخبرني في التعليقات، وسأقدم فيديوهات أخرى نتحدث فيها عن ما يتطرق إليه الكتاب من رزنامات سنوية. هذا كل ما عندي أخوتي الكرام، دمتم في رعاية الله وحفظه. لا تنسوا الاشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.